في نادي الهلال. مساء الخير كابتن. الو، مساء الخير اخ عادل. حياك الله يا غالد. مساء الخير ضيوفك الكرام. مساء الخير كابتن محمد نور ايضا بعد. حياك الله يا كابتن. الله يحييك. كان في عتب الكابتن محمد نور انه الكلام هذا ما انقال من قبل. والله عاد شوف، العتب على قدر المحبه. انا علاقتي بهاللاعب هذا الاخ والصديق محمد نور علاقه كبيره. استغربت الكلام اللي وصلني، لكن حقيقه ما سمعته باذني. واذا كان محمد نور، انا اصدق محمد نور لانه انسان فوق انه لاعب، انسان مره معروف اخلاقه، خصوصا ومواقفه سواء كانت معنا كنادي الهلال. نعم. من ناحيه يترك الملعب، وما الملعب من حقه انه يفوز، من حقه انه يسوي اللي يبغى، لكن حتى من خارج الملعب. وانا يعني اقول لك، اذا كان الكلام هذا صدر، انا اصدق محمد اكثر من الناس اللي قالوا لي. لكن في المقابله، في ثنايا المقابله، كاني فهمت انه اللي قال التصريح هذا الاخ محمد نور. لكن انا اقدم اعتذاري زي ما للاخ محمد نور شخصيا، واعتذار للجماهير عامه، واعتذار اني انا اعرف هذا اللاعب، لاعب جوا او خارج الملعب او داخل الملعب، حقيقه نفتخر فيه اول شيء. نعم. نفتخر في مستوياته، نفتخر في ادائه. انا لما كنت كابتن منتخب محمد نور معي كان من الناس اللي اقرب الناس لي، وهو يعرف الشيء هذا محمد. فما عمري من يوم من الايام انه يعني صدر بيني وبينه اي رده فعل. فانا اكرر اعتذاري. طيب. إذا لم يصدر هذا الكلام من الأخ محمد نور، فتبقى كبير في عيوننا، تبقى أيضا من اللاعبين المميزين. ودائما ما نعرف أنه حماس في الملعب يختلف عن ما يحدث خارج الملعب. هو معنا عموما كابتن على الخط. سمعنا كابتن محمد؟ هلا حبيبي. سمعت مبروك أخويا سامي. هلا والله سهلا أبو نوران، كيف حالك؟ الله يسلمك. أنا ما دام أنك اتصلت أمام الجميع أعتذر لك إذا كان لم يصدر. حقيقة وصلت المعلومة، وأنا عندي كلام أقوله. مو كلاعب فقط، أنا أعرفه كشخص. وانا ما عندي شيء اقول اخوي سامي الا انا اصبر على سجاده الادبيه. بس كابتن معلش، ما عندي، وانت معروف يعني. معليش محمد نور، كنت تتكلم وقت كلام سامي. تفضل علق كابتن محمد نور. انا بعد الكلام اللي قاله انا ما عندي شيء اقوله الا اقول انا اشكر على شجاعته الادبيه اللي قالها. بالتاكيد. وكابتن سامي معروف يعني ما يحتاج، وانا ما عندي شيء اضيفه بعد كذا. سامي؟ انا يستاهل محمد نور، واحنا اللي يعرف محمد نور برضه، اللي بس يعرفه داخل الملعب لازم يعرف انه برا الملعب رجل وشهم وكريم، وفي مواصفات ما ومدح، يعني ما هو في وجه محمد نور، لكن احب اقول يعني طيب. الاشياء. فانا لما العتب كان على قدر المحبه، لكن الان انا اكرر اعتذاري للمره الالف والمره طيب. المليون، لانه ما دام بتصل محمد نور فانا متاكد انه ما قال محمد نور اي كلام من هذا القبيل. كبير يا كابتن، كلكم بالتاكيد اسماء كبيره، وهالتصرفات او هالكلام اللي صار الان، المشهد اللي صار ما يصدر الا من اثنين كبار نجوم فعلا. هذه النجوميه الحقيقيه. شكرا لك كابتن محمد نور، شكرا كابتن سامي الجابر. وشكرا لكم، وسامحونا عاد اخرنا لكم البرنامج. تموني كابتن.